السلام عليكم. اليوم شا كاين مناسبة؟ اليوم مناسبة شنو؟ تاع المولد النبوي الشريف. اللهم بارك، ما شاء الله، ça fait plaisir. وبسم الله ما شاء الله، الله وطلعونا تو ال live خوتنا ثاني، جيناكم في ال retard. حاجة الشابة اليوم ال live هبال الشباب ما شاء الله. السلعة اللي publi ناها البارح مازال disponible. جاو لقينا اقبال ما شاء الله، ça fait un grand plaisir. جاو زارونا بقوه، اللهم بارك. لا سيما عندنا هاد الجلابه حدث ولا حرج، اما ما نحكيوش بزاف. ما شاء الله في ال Fendi، même la doublure هايلة Fendi، حاجة معمره باليد. ايا partagez لنا ال live كاع، هذا نقراو له كاع يطلع اللي خاصة الجملة. نفضلوا خوتنا العزاز، هذه جلابه هذه ما شاء الله قوة direct 300 direct كادر، قسما بالله مالك. partagez لنا ال live هذا، partagez لنا ال live هذا. هذيك خدمة هنا باليد، خدمة كاع باليد، حاجة شابه بزاف. les couleurs تاعها ما نهضروش بزاف، les couleurs تاعها غادي زعما كي نبدا نوريكم في les couleurs غادي تعياو direct. قريبا نزوروكم ان شاء الله من الشرق الجزائري. الله يحفظك كريستين ريميكا، مرحبا بك. روعه قالت لك الله يبارك، ça fait un grand plaisir، بارك الله فيكم و soyez les bienvenus. كل يوم جديد باذن الرحمن. partagez لنا ال live هذا الله يحفظكم، طلعونا تشو ال live، طلعونا تشو ال live باش نقلعوا نوريكم les modèles. حاجة روعه، حاجة شابه و chacun son goût. اليوم درنا لكم جلابه، غادي ندير لكم les blazers، ما غادي ندير لكم les robes حجاب. كل يوم جديد، كل يوم جديد، كل يوم تشوفونا les jeans، les survêts، كل حنا كاع les motifs نخدموهم. مرحبا بكم، مرحبا بكم كريستينا. هيا les commentaires، مرحبا بكم، طاقونا la famille. على بالي بلاكم محتفلين بصح je m'excuse. جي شوف كادر اشتكي راه مركز. هيا كادر غافل هذه. راني نقول لك كادر صاحبي artiste. هيا مرحبا بكم، سلام. شحال السومه اختي العزيزة؟ تبعوا ال live. partagez لنا، طاقينا وتبعي ال live، غادي تشوفي السومه شي تعجبك تخلعك. جلابه خلوها هي التالية اخويا. جلابه اليوم خلوها لهم هي التالية. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. عندنا ال survêt هذه تاع sport، تاعنا survêt Nike شابه بزاف، فيها les couleurs، plusieurs couleurs كاع شابين كاع ما شاء الله، حاجة قوة كاع. والله كي نقول لك شابه شابه بزاف بزاف بزاف. كريستين راميكا bon courage، ربي يوفقكم، ربي يحفظك اختي. الله يحفظك اختي عزيزه وبارك الله فيكم وميرسي لك ومرحبا بكم. partagez لنا ال live هذا. على بالي تقصدوا بزاف على ال survêt تاع la fermeture، راهي دخلت، راهي disponible. هذه قيد مانكات ولا هذه قيد؟ مرحبا بكم زكي. جديد هلو فيها rose flashy، هذا راه بونطالون تاعها super slim، حاجة شابه ما شاء الله. انا غير les couleurs تاعها ذقلوني في يدي. les couleurs تاعها ما عندكم ما تختاروا. les tailles فيها من 12 عام وطلع، تما فيها من XS، S، M، L، XL، 2 XL، 2 XL maximum. مرحبا بكم، راه فيها plusieurs couleurs، حاجة شابه لقات اقبال ما شاء الله. ب la fermeture éclair شابه، تبغي ديري هكا تما ديري بونطالون هكذا شابه بزاف بزاف بزاف، style sport، حاجة ما شاء الله. ومرحبا بكم كل يوم جديد. السعر تاعها خيالي direct، دارت 200,000، 200,000، 200,000. ومرحبا بكم. ال blanc bleu ciel، ال bordeaux، rouge brique، bleu ciel هذا وقت اخر. قبل تشوف تما، قبل تشوف تما هذوك deux modèles différents، هذوك ياك deux couleurs différentes. عندنا ال moutarde، moutarde par exemple هاي هكا بونطالون تاعها يجيب bleu nuit. قبل هنا العفسة كان شباب بزاف بالحزام، تما تجري على روحك ما شاء الله. هذه la taille صغيرة يجي فيه بوندا هكا بالموطارد شابه ما شاء الله. والعكس كذلك، هذا la poche passoire تما هكا تما تجري ودسي صوالحك ماشي مشكل. ب la fermeture éclair السعر تاعها ما شاء الله، ها السعر تاعها 200,000. soyez les bienvenus 200,000. اللي خاصها الجملة نفضلوه. عندنا هذه مبلعه، عندنا هذه داير. اللي تبلع direct، جاية style sweat. ان شاء الله. بلعتني شابه بزاف بزاف. السعر تاعها هذه كملت وعاود دخلت كملت لنا، عاودنا حطينا منها، عطات لنا اقبال ما شاء الله. السعر تاعها دارت 200 الف ثاني. ومرحبا بكم، soyez les bienvenus. كل يوم الجديد، كل يوم الجديد. يلا الشيخ. يلا الرايس. 200 ثاني بالله direct نايك جي style في المليح، فيها لبسه الشابة بزاف بزاف بزاف. بارطاجونا ال live هذا، les j'aime les commentaires، ما تساوناش غير في les j'aime les commentaires و ça y est. كادر شحال يقولوا لنا تما عبد الرحمن. 300. ربي يوفقكم، بارك الله فيكم. جلابه شحال دوك نوصلوا للجلابه top ما شاء الله. الله يحفظك نجمه البحر. مرحبا مرحبا مرحبا. هذا اللي الفيسبوك نقراه مرة. صح عندنا هذه survêt قاطف، كاين هذه في شانيل شوف فيها، وعندنا هذه شانيل ثاني شابه في الجابور. اليوم كاين كادر برا ان شاء الله، كاين برا نويوه اليوم الشتاء، راك شتات الحية. اصبر لكم اللي تلبسي في الدار انيقه، في الدار تباني انيقه وحاجه classe. البونطالون تاعها من تحت paddé فيه لبسه شابه يعطي نظره كاع اخرى، ما تشوفيش مانكا كان ناقصه فاهمه. فيه لبسه ما شاء الله. هنايا ال manche تاعها يجي deux couleurs باش تكاسي la couleur، حاجة تاع دار باينة. Les couleurs تاعها survêt في ال taille haute، فيها gris souris، فيها noir زعما ما نتحاكاوش كاع. manche مكاسي بال vert donné، نقول لك تحسبي immigrée direct. هاكا تشري لها pantoufle، هذه la couleur زعما ما نهضروش. فيها لبسه قانون، سروالها paddé، فيه لبسه تحفة. السعر تاعها 150 الف، 150 150 mille. وبسم الله ما شاء الله. فيها bleu ciel ما نحكيوش بزاف، bleu ciel مشامطين. هذه غير سمحوا لنا les couleurs، بصح les couleurs قوة يدرك هذا. الله يبارك ما شاء الله. taille haute هنا بالجاكوار باينة. السعر تاعها 150 الف، جملة ديال 300 mille. هذه روحوا زورونا خوتنا العزاز. بسم الله ما شاء الله. جلابه ايه جلابه بغيناش نديروها لكم في ال live، بصح تستاهلوا كل خير والله، لا تستاهلوا. normalement هذا aubergine زعما حاجة ما شاء الله. هذه couleur ديالها هذه واحد من الناس حتى ما تعجبكش صح، غير تيخكو هذا خويا صال صال القطيفه ال royale شي كتان تخيطيه taille haute، حاجة قوة direct. شانيل هنايا في الفيرزاتشي ما شاء الله، double couleur هنايا. السعر تاعها 150 mille. Partage maximum خوتنا العزاز ومرحبا بكم، soyez bienvenus. وصلنا للمسجد. الله السلعة وحسن المعاملة، بارك الله فيك نجمة البحر. شي قالت لك؟ قالت لك الله يبارك خويا، سلعة وحسن المعاملة. الله يحفظكم، هذه اكدونا عليها والله. قال لك ما تعرفوش تعاملوا، ماناش عارفين والله مانا عارفين. انتوما شوفوا وروحوا لهنا وزورونا وانتوما تحكموا. الله على العين والراس، على العين والراس. هاك الشيخ قادر ديطايها لي bien خويا، خدمة باليد هنا، هنا فاندي، هنا شو التسليفه كيفاش. اقسم بالله جلابه تستاهل 1.5 مليون، 1.8 مليون. يا درا ال manche هنايا معمرها باليد قانون. يا درا ال doublure كي داير، هذه ال doublure ça y est بكري كانوا يديروا هكا، دوك ça y est تحطيه هكا زعما فاهمني. Doublure بال fendi شوف فيه هنايا ما نتحاكاوش بزاف. fendi يا درا تستيفا كي رايحة قطيفة ما نهضروش. السعر تاعها 300 mille. هذه درنا لكم تاع ال fendi في الصيف، لقات اقبال ولا في الاحلام، لعبنا بها زعما 10. هاتوا راحكم تاع الشتاء ومازال نزيدو فنوكم. الله يبارك تاع 400. بارطاجوا لنا ال live les commentaires تما ما تنساوش. شحال الله يحفظك اختي العزيزة ماريا، سلم لي على المدير عبد الرحمن من صالح. من صالح مرحبا بك. روح روح الشيخ يهضر في القرون خرافية في البوردو. حبست كاع، حبست قادر يهضر خدمة تاع عمار يهضر. يلا ام مروان ما شاء الله حطمت الاسعار. السعر 300,000. شوف لي، شوف لي les épaules، شوف لي les épaules، شوف لي les épaules، شوف لي. اقسم بالله لا قوة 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 تتحدث، ما شاء الله، خدمة باليد، حاجة تحفه، غادي كي تلبسيها تفهمي. مرحبا بكم. les couleurs مازال نوريكم les couleurs، ما تقلقوش. بسم الله ما شاء الله، هذه كمية محدوده، عندنا واحد السيمانة maximum، مور السيمانة ما غاديش تلقايها، خاص تعمر باللي تشد واحد 20 jours باش نعاودو نبيبليوها لكم ان شاء الله. روح شوف هذه، ايه الاخرين بال doré، هذه بال argenté، باش توالوي هذا هو الحق نسيت. هنا كاين اللي معمره بال argent، chacun son goût، وكاين اللي معمره بال doré. يهضر هنا les couleurs. وردة الريحان، توصيل كاين بالجملة اختي. العزيزه، بالجمله، بال détail ما عندناش. نروح نوريهم les couleurs عندنا. صح، البوردو رانا درناه، كاين واحد les couleurs غادي تشوفوهم. قادر لعب عندي les tailles، ما قلنا لهمش les tailles. مازال ما قلنا مع les tailles. les tailles فيهم من M ل 2 XL، من M ل 2 XL. مرحبا بكم، 3000 دينار، 300000، جلابات 1 مليون 500. مرحبا بك، غادي كي تقلبيها وتجي تشوفيها وتلبسيها تما تفهمي بلي مشانا نشكلو عليك. ما شاء الله. يا فندي هنا. فندي bleu هذه. روح روح روح، هذه بال argent، روح الله يرحم بوك، قدر لي الحجر الحجر. الله يبارك. زعما في ال aubergine نحبس كاع، انا نحبس. ال vert d'eau غادي دي خويا، ال vert foncé. روح روح، les couleurs ماشي زعاقه اختي، راه فيها 10 تاع les couleurs، ما عندك ما تختاري، غادي تبحال لك شا تلبسي. مرحبا بك، لا يتجهز، الكبيرة الصغيرة ال moyen كاع يلبسوا، وال beige taupe. نور هانا، الجملة راه كاينه اخويا، مرحبا بك، نزيدو نفضلوك. دينا capture d'écran، فايبر، واتساب بيناتنا خويا، تروح فرحان تدي سلعه تخدمها، ماشي تدي تفرج في روحك. حنا parce que نخدموا الجملة و détail، تسمى détail عارفين شي يدور فيه. ها هو حقكم، ميرسي لكم بزاف بزاف. رانا في مستغانم، centre-ville، حدا اتصال الجزائر، soyez les bienvenus. يعطيكم الصحة وميرسي لكم، السلام عليكم.